شو القصة صهري؟ صبحي ابن الإدعشري قاتل فرنساوي بحارة الماوي وكمشوه حطوه بالمخفر وهربان، وحزير مين اللي هربه؟ سمعه ابن أب سمعه يا عمي أب حاتم. عشت أبو صبيح، الله محييك، الله يرحم بيو هالسمع واشطرع قبضاي. ايه صهري، شو ناويين تساووا هلا؟ لازم نحميهم، لازم نحميهم يا عمي أب حاتم لصبحي وسمعه. فتحي! مورا معلمي. روح اندهلي على معتز أوام. بأمرك. كل كلمة قلت لك إياها بالحرف بتقولها لمختار حارة الماوي أب صياح وبترجع لعندي فورا. لعيونك خال. تيسر خال. السلام عليكم. الله معك، مع السلامة. السلام. خير ما عملت صهري، صبحي وسمعوا أولادنا وقولوا حق علينا. عيب علي يكون في شوارب بوشي إذا بخلي حدا يلقن أو يعلم عليه. بس